اكو اسمين عندنا ببدره، حميد حافظ، حميد يحيى. حميد حافظ عنده محل كبير عنده وغراضه، ويعني شبه ذاك الوقت شبه تاجر. سجلوا بكان حميد حافظ، حميد حافظ جاي عليه تصويرات، بدل حميد حافظ كتبوا حميد يحيى. ايش قال له للحميد حافظ؟ قال له اجى عليك تصفير. قال لهم احنا عندنا ناس مثلكم، احنا نسافر. زين. قال له ما يخالف، مدير الامن يريد 1000 دينار. ذاك الوقت 1000 دينار هواية. يعني سوى هو ضرب عصفورتين بحجارة، قلت ابو المثل. سجل اسمنا واخذ 1000 دينار من ذاك. يوم التسبيرات جابونا، وقف يم السيارة، قال لي ايش قال لي؟ قال لي هسه روح يم خميني خلي يعيشك. قلت له والله خميني اني امي علوية. قلت له خميني خالي، مو مشكلة. وسافرنا.